من الشيطان الرجيم. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف. سبحان الله. سبحان الله. وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب. وتركنا يوسف عند متاعنا وما أنت بمؤمن لنا وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب. سبحان الله سبحان الله. وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. سبحان الله سبحان الله.
وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون وجاء
والله عليم بما وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ज़ीनतुल क़ुरा जनाब कारी नज़ीर अहमद कादरी